خويا قال لك مسكين مريض بغى يبات حدايا باش تبات حدايا. يلا زيد اختي حدايا، يلا اجي، يلا زيد تخالف معايا. شو خلا مانتو هنايا ومخالف معايا حتى في المانطا. ونطفي الضو. الفيديو ديال اليوم بلا مقدمات، خليكم مع الفيديو كامل باش تفهموا شنو كاين. بلا نشوفوا دابا انايا ناموسيتي قداش. خويا قال لك مسكين مريض بغى يبات حدايا باش تبات حدايا. يلا زيد اختي وما عندي ما ندير. اول مرة بغى يبات حدايا، ما مولفش ليه كيبات بوحدو لهيه، مولفش ليه خويا مريض يبات حدايا. يلا اجي، يلا زيد تخالف معايا. كتبان فيك مريض الصراحة. شو خلا مانتو هنايا ومخالف معايا حتى في المانطا. نعم ماما؟ السؤال اللي محيرني، علاش غادي تسد الباب بالساقطه والساروت الا كانت النية ديالهم صافية؟ هادشي اللي ما فهمتش وبغيت نفهم، علاش غادي تسد الباب بالساقطه والساروت؟ اللي فهم شي حاجة يخليها ليا في التعليق. يلا رقد رقد. عندك تركلني بالليل، ها راسي فين غنحطو انا. عندك تركلني. تبان كنشعل الكاميرا كدير بحال ما هكا. درني راسي اختي والله الليلة. ويلي حيه الغدايدي. عاود شنو قلتي؟ درني راسي اختي والله الليلة. هاد المخلوق باين رطيطب غير من الهضرة ديالو. اودي هادو هما صحاب تيك توك. فين هو لوروج مخليه تمايا وجاي؟ ما في تليفوني فيه. وانا؟ انت خاصك لوروج؟ جيبي. فياش خليني اخويا. ونطفي الضو. صافي جلست جلست. البنات عرفتوا دابا كندوي معكم 2:30، غنلوح لكم هذا الفيديو دابا، غنلقاكم نعستو. اللي باقا فايقه تقول لي انا باقا فايقه، نشوفكم دابا غنلوح هذا الفيديو دابا. يلا تصبحوا على خير. يلا حسن حط راسك على المخدة. كاملين كنعرفوا باللي عيب تنعس مع اختك في بيت واحد ولا تشاركوا فراش واحد، ولكن اللي ما تفهمش ليا هو هاد المخلوقات شنو قاصدين بهاد الفيديو. خويا قال لك مسكين مريض بغى يبات حدايا باش تبات حدايا. هادشي بزاف، بحال هاد المخلوقات ما عرفتش كيفاش كيفكروا. كاع داكشي اللي بالنسبة لينا حنا عيب هما بالنسبة لهم عادي، كيحاولوا يبينوا لينا بلي هادشي عادي. لا ما عاديش هادشي راه يقدروا يشوفوه اطفال ويشوفوه مراهقين ويأثر عليهم ويقدر يلعب لهم حتى التفكير ديالهم، لدرجة حتى هما يولي يبان لهم بحال هادشي عادي. ودي تشوف وتقول ما شفت والو، الوقت تخربقات وما بقى ما يعجب. الله يهدي ما خلق ويدير شي تاول ديال الخير يا ربي. المهم الحباب كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، تقاشعوا في فيديو جديد، تهلاو.